السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة اكسرسايز ويد حسناء. نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحة جيدة. الوغ اليوم باذن الله غادي نديرو ليكزارسيس 3 في هاد لا سيري هادي لا سيري ديال التمارين بخصوص الدرس ديال ترانسفورماسيون رابيد ترانسفورماسيون لونت. قبل بغيت غير نذكركم بالانستغرام ديالي اللي غادي تلقاو الرابط ديالو لتحت في صندوق الوصف. اللي بغى يتواصل معايا، اللي محتاج شي مساعده ولا عنده شي سؤال شي تساؤل، مرحبا به في الانستغرام. بالاضافه الى انني كنحط فيه مجموعه من التمارين والحلول ديالهم في مجموعه من المواد بالنسبه الاولى بكالوريا وبالنسبه ايضا للثانيه بكالوريا. نتمنى يفيدكم وان شاء الله غادي ينفعكم بزاف بزاف بزاف. حاولوا ان دوك التمارين تخدموهم ومنها كتشوفوا طرق جداد الحل ديال التمرين. الوغ نبداو بالتمرين ديالنا. كيقول لينا une solution acidifiée de permanganate de potassium K+ plus MnO4- réagit avec une solution contenant des ions chlorure Cl-. il se forme du كاين هنا واحد الغلط، ماشي كلورور وانما ديكلور. Cl2 سميتو ديكلور والفورمولة الشيميك ديالو هي Cl2 غازو، هو واحد الغاز. الوغ السؤال الاول تيقول لنا d'après les couples oxydants réducteurs donnés ci-dessous écrire les demi-équations correspondant à ces couples. ديجا عطينا هما l'oxydant يعني لي كوبل اللي فيهم l'oxydant الريدكتور، وقالوا لينا كتبوا ليهم لا دومي ايكواسيون ديال كل كوبل. بلاتي بعدا نشرح لكم هذه. قال لك باللي مهم، قال لك واحد المحلول حمضي ديال بيرمونغانات دو بوتاسيوم، هذه هي الفورمي شيميك ديالو، كيتفاعل لينا مع واحد المحلول اخر فيه الايونات ديال الكلورور، داكوغ، اللي غادي ينتج لينا اي سو فورم. اللي كنقولوا اي سو فورم كندويو على لي برودوي الديكلور اللي هو Cl2. اذا نخدموا السؤال الاول. هادو هما لي كوبل اللي عاطينا في السؤال الاول، وقال لنا نكتبوا ليهم لي دومي ايكواسيون ديالهم كيف ما درنا في التمرين الاول اللي عقلتو. الوغ نبداو باول كوبل، نديروا ليه لا دومي ايكواسيون ديالو. اول حاجه قلنا من هاد الجهه باش كنبداو، باش ما نتخربقوش في ليكواسيون بيلو، كنبداو بهذوك المتفاعلات اللي ديجا عندنا في التجربه اللي عندنا في التمرين. الوغ حنا لا مشينا قرينا التمرين غادي نلقاو بان المتفاعلات هما عندك ان سوليسيون اسيديفي دو بيرمونغانات دو بوتاسيوم K+ plus MnO4-. حنا ديجا قلنا ان هاد K+ هو كيتعتبر من لي سبيكتاتور، ما كينفع ما كيضر، بمعنى جالس كيتفرج ما عنده حتى شي دور في هذيك لا رياكسيون، في هذاك التفاعل. اذا عندنا MnO4- هذا غادي يتفاعل لينا، هذا متفاعل غياجي افيك، غيتفاعل لينا معاش مع سوليسيون كونتونون الوغ غيتفاعل لينا مع Cl-. مزيان. اما هاد ديكلور غدا قلنا اي سو فور، يعني هذا من لي برودوي. انا هنا باش نبداو ب MnO4- O4- هي هادي، غادي جاي Mn2+. مزيان. الوغ هاد لا دومي ايكواسيون سيدي غنحاولوا اننا نوازنوها. كيفاش؟ اول حاجه هادي سير مرحله بمرحله. اول حاجه كنمشيو نوازنوا الذرات اللي من غير الاكسجين والهيدروجين. الوغ الذرات اللي من غير الاكسجين والهيدروجين هنايا هي الMn، داكوغ. عندنا هنا وحده وعندنا هنا وحده متوازنين من عند الله. نمشيو من بعد غادي نقلبوا على الذرات ديال الاكسجين. عندنا هنا الO4، هنا ما عندناش الO. الوغ هنا عندي 4 ديال ذرات الاكسجين، هنا ما عنديش كاع. هو تيقول لك اسيدي في الدرس الا بغيتي، الا كان خاصك الاكسجين سير زيد H2O. واخا الا كان خاصك الاكسجين شنو غتزيد H2O. مزيان. توازنات دابا مازال. علاش؟ لان عندي هنا O4 وهنايا كاينه غير O. الوغ فاش خصني نضرب في 4؟ ما تجيش تضرب ليا هنا، هذه راه كامله جزيئه، بمعنى هنا فين خصك تضرب 4. عندي 4 هنا ديال الاكسجين، حتى هنا عندي 4. مزيان مهنيين. دابا غنمشيو نوازنوا الهيدروجين. الوغ عندي هنايا 4 ديال الهيدروجين، لا ماشي 4 في جوج، حيت عندي ها انت هاد الجوج ديال الاش وفي 4 هي 8، بمعنى عندي هنا 8 ديال اش وهنا ما عنديش كاع. عاوتاني تيقول لك لا ما كانش عندك الهيدروجين كتمشي كتزيدو في الطرف الاخر بالاش بلس،
داكوغ كتعوضوا بالاش بلس. الوغ عندي هنايا شحال من ذره ديال الهيدروجين؟ عندي 8 قلنا. الوغ هنا شحال خصني نزيد؟ خصني نزيد 8 اش بلس. داكوغ الا كان خاصني الاو كنمشي نزيد الاش دوز، ولا كان خاصني الاش كنمشي نزيد الاش بلس. واخا ساليت لا مازال. دابا ملي صافي كتسالي التوازن ديال الذرات كتمشي للشحن. شوف هنايا عندي بلس وعندي هنا موان، عندي بعدا هنا 8 بلس لان عندي 8 هنا، 8 بلس وعندي هنا الموان. فقد لينا 8 واكتسب وحده، بمعنى هنا شحال؟ دابا هو اصلا كان فاقد 8 وزدناه وحده، بمعنى غيبقى فاقد غير 7. هذا فاقد 2. شكون اللي كبر من الاخر؟ بطبيعه الحال هذا هو اللي كبر، حيت هذا فاقد غير 2، هذا مشاو ليه غير 2 دراهم، ما هذا راه مشى ليه 7 دراهم. واخا معنا حنايا شكون اللي خصنا نمشيو نديرو فيه الخير؟ هذا بطبيعه الحال تيولي قدو قد هذا. هنايا عندنا 7، هذا فاقد 7 وهذا فاقد غير 2، يعني هذا شحال خصنا نزيدو؟ خصنا نزيدو 5. خصنا نزيدو 5 ديال لي زيليكترون. باش علاش؟ باش يولي هو فاقد 2 وتا هذا فاقد 2، ما يبقاش فيه الحال. الوغ هنايا شنو خصنا نزيدو؟ خصنا نزيدو 5 ديال لي زيليكترون. مزيان مفاهمين ولا مفاهمينش؟ مفاهمين. قلنا حنايا هنا كنوليو كنبغيو نديرو الخير، كنشوفوا شكون اللي ناقص على الاخر، هذا كنبقاو نزيدو ليه باش يولي قدو قد الاخر. ما كيهمناش واش باقي فاقد ولا لا، المهم باش غير خصو يولي قدو قد الاخر. واخا نمشيو للكوبل الثاني نديرو ليه لا دومي ايكواسيون ديالو حتى هو. عندنا قلنا كنسبقوا هذوك المتفاعلات اللي عندنا في ليكزارسيس. الوغ المتفاعلات اسمحوا لي بعدا هنا راه غلط، هذه Cl2 ديكلور، وعندنا هنا Cl-. Cl- هو اللي تغياجا لينا مع هاد MnO4. اذا هو اللي غادي نسبقوه. غادي تكون عندنا Cl- غادي جاي Cl2 ديكلور. اول حاجه كنمشيو نوازنوا الذرات اللي من غير الاكسجين والهيدروجين. عندنا هنا هو Cl، عندنا هنا 2 وعندنا هنا غير وحده. الو غادي نضربوه في 2. نبغيو نمشيو نوازنوا الاو، الذره ديال الاكسجين ما عندناش، الذره ديال الهيدروجين ما عندناش. الو ما عندنا ما نوازنوا، كندوزو نيشان نمشيو نوازنوا الذرات. هذا 2 موان. الو قلنا موان هو انه اكتسب، بمعنى هنا انه اكتسب لينا 2 ديال لي زيليكترون، وهذا ما اكتسب والو، هذا بقى كيف ما هو. الوغ حنا شنو قلنا كنشدو واحد كنبغيو نرجعو قد الاخر. ما هذا اكتسب هذا ما اكتسبش، هذا هو اللي غادي نزيدو ليه زائد 2 ديال لي زيليكترون اللي مكتسبهم هذا. وبهذا غادي نكونوا خدمنا لي دومي ايكواسيون ديالنا. السؤال الثاني تيقول لنا on déduire l'équation bilan de la transformation chimique qui se produit dans cette expérience. D'abord غادي نمشيو نكتبوا l'équation bilan ديالنا. من بعد ما خدمنا لي دومي ايكواسيون طلبوا منا في السؤال 2 اننا نكتبوا ليهم لا رياكسيون ليكواسيون بيلون. الوغ كيفاش كنكتبوا؟ قلنا كنشدوا هذا الطرف زائد هذا الطرف وكنحطوه هنايا، كنديروا سهم وهذا الطرف هذا زائد هذا الطرف. داكوغ، يعني هادوك اللي تفاعلوا عندنا كنحطوهم هنايا، وهادوك اللي نتجوا لينا كنحطوهم هنايا في هاد التجربه. ولكن قبل كنشوفوا واش لي زيليكترون ديال هادو متوازنين مع هادو. كنشوف هنايا هذا زدنا ليه 2 ديال لي زيليكترون، هذا 5. الوغ ما موازنينش. الوغ باش نوازنوهم كنضربوا هذا في 5، نضربوا هذا كامل في 5، وهذا كامل غنضربوه في 2 باش تولي عندنا 2 في 5 هي 10، و5 في 2 عاوتاني هي 10. ديك الساعه كنسامبليفيو باش بلي زيليكترون. علاش؟ لان قلنا لي زيليكترون ما كيكونش عندنا في ليكواسيون بيلو. واخا الوغ صافي هنا كنجي نبدا نخدم نيشان. عندي هنا قلنا لي زيليكترون ما كنكتبوهمش. 2 في 8 اش بلس هي 16 اش بلس 2 في ام ان او 4 موان هي 2 ام ان او 4 موان. السهم هذا ما كنديروش فيه سهم، غادي جاي هذا سهم، هذا غادي جاي كنديرو غير في لا دومي ايكواسيون. ما هذه ليكواسيون بيلون. هذه عاوتاني سمحوا لي هنايا غادي نزيدو 11 ديال سي ال موان 11 ديال سي ال موان. انا نعاود نكتبها لكم لتحت هنا واخا نسيتها. اذا قلنا 16 اش بلس 2 ام ان او 4 موان و بلس هاد سي ال موان حتى هي 5 في 2 هي 10 بلس
10 ديال Cl-. من بعد كنديرو داك السهيم وكنجمعو عاوتاني هاد اللي في الجوايه الاخرين، جوج في Mn2+، جوج في 4 اللي هي 8. الوغ غادينا 8 H2O زائد هاد Cl2 كنضربوه حتى هو في 5 لان هادشي كنضربو في لا دومي ايكواسيون كامله. 5 زائد 5 في Cl2. وعاد لي زيليكترون راه ما كنقيسو، قلنا لي زيليكترون اصلا ما كنحطوهمش هنايا. اذا هذه هي ليكواسيون بيلون ديالنا. داكم تنساو، الله يجازيكم بخير. هاد الرموز اللي تيكونوا لتحت، عندنا هذا اكوز، هذا حتى هو اكوز، وعندنا هذا حتى هو اكوز. Mn2+ حتى هو اكوز. H2O ليكيد، وبالنسبه لهذا راه غاز، عفوا سمحوا لي، غاز اللي ديجا عطيناها في المعطيات، قايل لك بلي راه ديكلور غازو. اذا السؤال بالنسبه للسؤال الثالث تيقول لنا quelle est la valeur du volume de dichlore qu'on le peut préparer à partir de 10 grammes de permanganate de potassium solide. L'acide sera mis en excès. Alors شوف معايا هنا قال لك شنو هي قيمه داك الفوليوم، قيمه الفوليوم ديال الديكلور ديال Cl-. الوغ بغينا نحددو الفوليوم ديالو. غادي غتفكر مع راسك، خصك تكون كتفكر شويه. واخا اذا غتفكر مع راسك كتقول هاد في هادي منين نقدر نجيبها، فراه غتجيك اول حاجه في راسك هي لا كونتيتي دو ماتيير وينا في على الفوليوم على الفوليوم مولير. الوغ باش نجبد هاد الفي خصني الكونتيتي فوا الفوليوم مولير. داكوغ، الا بغيت الفوليوم خصني الكونتيتي دو ماتيير فوا الفوليوم مولير. هادشي ديالاش ديال ديكلور في ديال Cl2 كتساوي لنا ان ديال Cl2 في الفوليوم مولير. مزيان. دابا الفوليوم مولير ديجا عطينا، ها هو عطينو لينا في ليكسبيريونس. قال لك الفوليوم مولير دون لي كونديسيون دو ليكسبيريونس هو 25 مول بار لتر. واخا ولكن هاد لا كونتيتي دو ماتيير ديال الديكلور ما يمكنش ليا نجبدها من لهنايا. طريقه وحده باش نجبدو، حنا عارفين هاد الديكلور هذا هو برودوي وناتج. الوغ شنو غنحتاج هنا؟ غادي نحتاج طابلو دافونسمون. واخا شنو غادي نحتاج طابلو دافونسمون. الله يخليكم ركزوا معايا مزيان، راه سؤال واحد كتلقى مخبي فيه الدرس كامل. الوغ هذا هو طابلو دافونسمون ديالنا في هذا التمرين. ديجا كنت شرحته فاش خدمنا التمرين الاول، يعني درت واحد الغومارك دغيا. اذا صافي دابا راه ولا باين. هنايا كنديروا ليكواسيون ديال الرياكسيون اللي كنا لقينا. هنا ليطا انيسيال كنحطوا الكونتيتي دو ماتيير ديال هذا سميناها N1 والكونتيتي دو ماتيير ديال هذا سميناها N2. الH بلس كيكون عندنا اون اكسي، الH2O حتى هو تيكون عندنا اون اكسي. الوغ في ليطا اون كور كنديروا N1 موان x فوا الكويفيسيون عندنا هنايا هو 2، الوغ موان 2x. وبالنسبه لاكس ماكس نفس الشيء كنديروا ان الكونتيتي دو ماتيير الاولى وكنقصوا منها الاكس ماكس فوا هذاك المعامل اللي عندنا هنايا. الوغ داكشي اللي درنا هنا غادي نديرو هنا الان 2. هذه الكونتيتي دو ماتيير ديال Cl- سميناها الان 2. ان 2 موان 10 حيت عندنا هنا المعامل هو 10 في اكس. ان 2 موان 10 في اكس ماكس. قلنا هذا اون اكسي. بالنسبه لي برودوي دائما في الاطار انيسيال تيكونوا كيساويو لنا 0. هنايا كنديروا اكس فوا المعامل اللي هو 2. نفس الشيء هنا اكس فوا 5 هو المعامل ديال Cl2 هو المعامل ديال هذا البرودوي هذا. الوغ هاد 2 اكس كنحطوها نيت هنا غير بلاصه اكس كنديروا اكس ماكس. 5 اكس حتى هي 5 اكس ماكس. مزيان. دابا انا لاش محتاجه هذا؟ قلت لكم قبيله انني باش نلقى الفوليوم فين هي كاع ديك الوقت. قلت لكم باش نلقى الفوليوم خصني كونتيتي د ماتيير فوا خصني كونتيتي د ماتيير ديال داك Cl2 فوا الفوليوم مولير. واخا شوف معايا الكونتيتي د ماتيير ديال ديكلور ها هو Cl2 في ليطا فينال هي 5 اكس ماكس. 5 فوا اكس ماكس. الوغ واش نجي نيشان وغادي ندير لهم الفوليوم هو 5 اكس ماكس، خصني ضروري نعرف هاد القيمه ديال اكس ماكس شحال هي. الوغ باش نعرف قيمه اكس ماكس خصني نمشي ناخذها من لو رياكتيف ليميتون. لو رياكتيف ليميتون عندنا في هاد التمرين هو MnO4 موان. الوغ غادي نديرو MnO4 موان اي
le réactif limitant. Justifié car il va disparaître. car il va disparaître complètement حيت غادي يختفي لينا كامل. حنا عارفين هادو من المميزات ديال الرياكتيف ليميتون. car il va disparaître ما عرفتش حاصرت هادشي المهم هادي car il va disparaître complètement. d'accord. اذا بما ان الام ان او 4 موان هو لو رياكتيف ليميتون هادشي امبليك بلي هاد الكونتيتي د ماتيير ديالو في ليطا فينال غادي تساوي لينا صفر. بمعنى ان 1 هي موان 2 زيكس ماكس موان 2 زيكس ماكس كتساوي لينا صفر. هادشي تاني امبليك ان اكس ماكس كتساوي لينا ان 1 غادي نحولوها هنا غتولي لنا موان زا وهاد موان زين 1 وهاد موان دو غنهبطوها. الوغ الموان مع الموان غادي يمشي لينا غادي تبقى لينا ان 1 سور 2 ها. الوغ الا جينا نبغيو نعوضو خصنا القيمه ديال ان 1. داكوغ. شنو خصنا القيمه ديال ان 1. وكيفاش غادي نجبدو القيمه ديال ان 1؟ شنو هي ان 1 بعدا؟ هي لا كونتيتي د ماتيير ديال ام ان او 4 موان. نشوفوا لي دوني نشوفوا المعطيات اللي عندنا. الوغ بالنسبه للمعطيات قول لينا هنايا الفوليوم مولير تررن تيقول لنا هنا لا ماس مولير ديال ام كا ام ان. المهم عندنا لا ماس مولير وعندنا ديجا في السؤال تيقول لنا لون بو بريباري ا بارتير دو 10 غرام دو بيرمونغانات دو بوتاسيوم. يعني حنا عارفين ان بعدا الكونتيتي د ماتيير كقاعده ممكن انها تساوي لنا لا ماس على لا ماس مولير. الكونتيتي د ماتيير غادي تساوي لنا ان غادي تساوي لنا ام على ام. يعني لا ماس على لا ماس مولير. واخا عندي لا ماس مولير. واش كتسنى سير حسب. لكن قبل بغيت غير نركز. قبل شنو قلت لكم كا بلو سبيكتاتور ولكن راه ماشي ما كاينش. انا كنقول لك ما عندوش دور. يعني ما عندوش دور داكشي ما كنخشيوش في ديك في هذيك لا رياكسيون ما عندناش تفاعل. ولكن هاد 10 غرام ديال بيرمونغانات دو بوتاسيوم عارفين بيرمونغانات دو بوتاسيوم ها الفورمي شيميك ديالها هي كا بلس ام ان او 4 موان. الوغ هادي كامل راه كتساوي لنا 10 غرام. هو راه كاين هو راه غير ما عندوش دور. ما راه الحم معظم يعني عنده واحد الكتله تا هو هذا 10 غرام راه داخل فيها هاد كا بلس هذا. لا ماس مولير داخل فيها هاد كا بلس هذا. ولكن في الرياكتيف بمعنى ليكواسيون بينون بمعنى في لي دومي ايكواسيون ما كندخلوهش. داكوغ. اذا غادي نقولوا ليهم اي ان 1 شنو غادي يساوي لينا هو لا ماس قلنا ديال كا ام ان او 4. الوغ حنا الفورمي شيميك ديالو هو كا بلس ام ان او 4 موان. هذيك بحال قلتي هذا الاختصار يعني البلس مع الموان كتمشي وكتبقى لنا هكا كا ام ان او 4 موان. ولا ماس مولير ديال هذاك كا ام ان او 4 شنو غادي تساوي لينا؟ لا ماس نخليوها لان اصلا ديجا عندنا هي قلنا هي دي غرام. لا ماس مولير شنو هي؟ لا ماس مولير ديال هاد الجزيئه هادي هي لا ماس مولير ديال كا بلس لا ماس مولير ديال ام ان بلس لا ماس مولير ديال او ديال الاكسجين. داكوغ. هادشي باش كنحسبوا لا ماس مولير ديال هادشي كامل. حنا عندنا لا ماس مولير ديال كا هي 33.1. لا ماس مولير ديال ام ان هي 54.9 ولا ماس مولير ديال الاكسجين هي 16.4 ولكن 16.0 ولكن خصنا نضربوه في 4. علاش؟ لان عندنا او 4. داكوغ. وهذه لا ماس مولير غير ديال ذره وحده. اذا غادي تجينا على هذا الشكل غادي تجينا 54.5 زائد 4 16 ديال لا ماس مولير ديال الاكسجين زائد 39.1 ديال لا ماس مولير ديال داك كا. هادشي الا جينا نحسبوه غادي يساوي لينا ولا غادي امبليك ان 1 كتساوي 10. قلنا لا ماس في المعطيات عطينا هي 10 غرام
وهذا الشيء هذا غادي يساوي لينا 157.5 اللي غادي يساوي 6 في 10 أس ناقص 2 مول. ها حنا لقينا ال ان الوغ دابا كنمشيو كنديرو دونك كنمشيو نعوضو في الاكس ماكس، لان هاد ان علاش حسبناها غير باش نعوضو في الاكس ماكس. الاكس ماكس غادي تولي شنو كتساوي لينا؟ غتولي كتساوي لينا 6. قلنا هانتوما قلنا الاكس ماكس كتساوي ان 2. لقينا ان 1 غنعوضوها وغادي نقسموها على 2. الوغ نعوضو ان 1 هي 6 في 10 أس ناقص 2 على 2. هادشي شنو غادي يساوي لنا؟ غيساوي لنا 3 في 10 أس ناقص 2 مول. وبهذا لقينا اكس ماكس. واو على سلامتنا. مزيان سالينا مازال. دابا حنا علاش بغينا هاد اكس ماكس هادي؟ حيت ها انت لا كونتيتي د ماتيير ديال هاد الديكلور هادي اللي خاصنا باش نحسبوا هذاك الفوليوم ديالو اللي مطلوب لنا في السؤال كيساوي لنا 5 في اكس ماكس. بما انا لقينا القيمه ديال اكس ماكس غادي نضربوها في 5. هذيك هي لا كونتيتي د ماتيير ديال الديكلور. دو ان ديال سي ال 2 ديال الديكلور شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا هي 5 اكس ماكس. هذه غادي نعوضوها بالقيمه ديالها هي 5 في 3 هي هذه في 10 أس ناقص 2 اللي غادي تساوي لينا 15 في 10 أس ناقص 2 مول. وهذه هي لا كونتيتي د ماتيير ديال الديكلور. داكور. دابا غادي نجيو نخدموا بديك القاعده اللي قلت لكم قبيله. نقولوا اون سي كو ان ديال هذاك الديكلور كيساوي لينا الفوليوم ديالو على الفوليوم مولير. هادشي امبليك ان الفوليوم ديال داك الديكلور كيساوي لينا لا كونتيتي د ماتيير ديالو فوا في ام. الوغ شوف عندك في ام عطينا هي 25 مول باغ لتر. داكوغ نمشيو نعوضو بها. اذا غنعوضو. نتمنى تكون باقي مركز معايا حتى لهنايا. عندي ان سي ال 2 لقيناها شحال هي؟ ها هي 15 في 10 أس ناقص 2. فاش غنضربوها في في ام اللي عندنا في المعطيات هي 25 مول باغ لتر هي 25. هادشي غادي يساوي لينا 3 في 75 لتر. وبهذا غادي نكونوا لقينا الفوليوم اللي كان مطلوب منا اننا نلقاوه ديال سي ال 2. كما قلت لكم قبيله ممكن سؤال واحد يكون مخبي فيه الدرس كامل. دابا هنا ما طلبش منك تحسب ليا الكونتيتي، ما طلبش منك تغسي ليا طابلو دافونسمون، ما طلبش منك تحدد ليا لو رياكتيف لي ميطون الى اخره، ولكن طلب منك هاد في اللي باش تلقاه خاصك دير داكشي كامل. يعني التمرين شويه خاصو التركيز، خاصك تكون عارف راسك شنو كدير. ولكن كما قلت لكم مع التمارين ومع التكرار ان شاء الله ما غاديش تلقاو مشكل في الفرض، وغادي تقدكم ديك ساعتين وغادي تخدموا بكل راحه. اذا تسناوني في الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه والله يوفقكم.